On est en direct à nouveau. كان عندنا une petite coupure. Alors là, نشوفوا هاد القضية هادي. نشوفوا هاد القضية هادي مناش. فوالا. شاني مجيد. اهلا سي كريم. اهلا tout le monde. سمحوا لينا بوغ هاد petit incident technique. ما عرفناش خارج عن ارادتنا كما تنقولوا في لا تلفزيون. Indépendant de notre volonté. يلا. On va revoir, on va retrouver نشوفوا الحاج دابا. فوالا. دونك لافيتي ديالنا اليوم هو الحاج عبد الواحد السلامي رحال، اللي غيعاود لينا ان بو، غيعاود لينا كيفاش تا هو عاش هاد لا بيريود ديال الكونفينمون، وعاش بروفيسيونيلمون بارلون، اي سورتو غيعاود لينا على لي زافونتور ديالو مع الرياضه، باسكو الحاج بعداك سي كيما قال كان تيعاود لينا توتالور، كان لعب حتى هو الكره، لعب في سون جوناج الى جوي فوتبول، كان غارديان دو بوت، وكان تيعاود لينا جوستومون على السيد اللي كان داه الكره. دونك غادي نعاودو نشوفوا واحد لا فوتو عنده بحال ياسين في ياماتو. فوالا، هذا هو الحاج السلامي. الوغ فينا هو الحاج؟ نعاودو نقولوا ليه يعيط لينا. دونك فوالا الحاج هو هذا تري جون، لعب الكره ودار من بعد دار ليكول ديالو ديال الفوت، وليكول ديال الفوت اللي دازوا منها بزاف ديال لي جوور اللي دابا تيلعبوها هو نيفو. انا مبغيتش نقول لكم شكون، حيت بيتيت ما كاين اللي تيعرفها وكاين اللي ما تيعرفهاش، ولكن غادي تشوفوا، غادي تتفاجئوا مزيان، باسكو كاين بزاف ديال الوليدات اللي تبارك الله عليهم اللي وصلوا دابا وكانوا دازوا من مدرسات اللي كاين في المدينه القديمه، مدرسه اللي مكنات من الاطفال اللي فريمون من واحد صديق واحد لو ميليو ديفافوريزي، باش يعيشوا الحلم ديالهم، باش يلعبوا الكره دابور، باش يقراو، حيت متبعينهم سي ليكول ايفيكتيفمون ليكول رحال، حيت متبعينهم لي زيدوكاتور بزاف. هذه من جهه اخرى. و troisièmement تبارك الله تنشوفوهم في دي مانيفيستاسيون انترناسيونال، تيسافروا توجور نقيين، لي كوستيم، لي سورفيتمون، داكشي زعما فريمون، وتيلعبوا الكره. دونك وليدات زعما فريمون اللي خصنا نشجعوا. سهيله كوكو سالو مصلح سالو عبد الكريم رجوان، اهلا وسهلا سي عبد الكريم. غادي نشوفوا الحاج واش رجع. il a des enfants تبارك الله عليهم. وي effectivement عنده حاجه، عنده واحد الوليدات تبارك الله عليهم، منهم صدق ان ارتيست تنتبعوا سور لي ريزو، تنتبعوا في لي بوست اللي تيدير، تبارك الله عليه. برافو زعما سانسيرمون تري بيان. السلام عليكم سي بن كيران هشام، اهلا وسهلا. جاي معطل وداخل لنا داخل الجنب مزيان. غادي نعاود نشوفوا الحاج رحال. الوغ معليش ليا ني با كونيكتي حال، نو ني با كونيكتي عبد الواحد. الوغ غادي نطلب من الحاج رحال الا كان تيتفرج فيه يصيفط لي غير بتي ميساج لتحت باش ها هو هنا. الوغ on va revoir واش ديزانا. دونك غادي تصبر معنا واحد اون بيتيت مينوت لو طون de se reconnecter. Tu as mal aux yeux ou tu as mis la pommade في tes yeux سهيلة؟ j'ai les yeux rouges. j'ai travaillé اليوم، خدمت بالبي سي بزاف. effectivement واحد حال exactement meilleur vlogueur. ouais effectivement superbe. ودابا عرفتي شي يدير دابا؟ يبا دوني ان كود مان سون بابا باش يتعاود يتركونيكتا معنا. زوينه هاد تركونيكتا، فيرب تركونيكتي. alors il est en direct. ah bon, il est en direct.
On va voir. Comment ça, j'arrive pas à retrouver. Ah, maintenant, il n'est pas en direct. Très bien. Bonne idée, Morad. Taha, manifeste-toi. Ah, Taha, manifeste-toi. Ouais, Taha. Ouais, c'est Taha. Docteur Haddo. جيتي شوف. ها هو كاين. ها هو دار ليا كوكو. سلام دكتور. عندك الزهر دكتور، جيتي ما كاينش لانفيتي، مازال ما جاش. عندك ها هو il est là. On lui fait un petit coucou. ها هو هنا. Vous avez fait. ها هو. On va voir. Il est là. Voilà. L'assistante ديالي هي اللي انا جو في اسيستي، ما كاباش ما نكذبش عليكم. ها هو الحاج. السلام صافي. عليكم. صافي. وعليكم السلام. غير اهلا وسهلا. الحاج. الوغ مرحبا. خليناها في هذه التصويره. دونك آه كنتي تعاود لي على شكون اللي كان زعماك لعبت كادي مع باك بور في الوداد. قبل كنا كنلعبوا في الدرب كما القاعده، كان عندنا فريق سميتو العاصفه. صافي وهذا كاع نيشان عاصفه هي كنتو تشطبوا كل شيء. العاصفه، المدينه القديمه كان فيها العاصفه والعاصمه والمسيره. فهادو باش نعاود لك قصه الوالد الله يرحمه. كان الوالد كيجلس في القهوه ديالنا ديال بوسبير، ومشاو عنده الدراري دايرين الصينيه مع التوني كيجمعوا الفلوس. وباش يقولوا لي زعما عطينا فلوس، قال لي راه ولدك عبد الواحد كيلعب معنا. وحنا كنا خافوا نقولوا كنلعبوا الكره. قال لهم سيروا للدار. قال لهم سيروا وتيجي عندي هو للدار، ما تبقاوش ديروا الصينيه، لان الصينيه اسمع هذه الفكره وهذه الحكمه. قال لهم هذه الصينيه هذه تعلموا بها الطلبه. اليوم نعطيكم انا فلوس وغدا يعطيكم فلوس وتشريو التونيات وغادي تبقاو تدوروا بالفلوس. سبحان الله العظيم. الوالد الله يرحمه كيشري التونيات للفرق كاع ديال المدينه القديمه. المهم من بعد مشيت انا كادي. نفس السنه كنت غارديان بيت. نفس السنه لي غارديان بيت ديال الجونيور ما بقاوش كيجيو، ما عرفناش السبب. جاو عند باك بور الله يرحمه قال لي بغينا غارديان بيت. قال لهم ها هو. مشيت دوز معاهم واحد 3 ولا 4 ماتش ديال فان سيزون. قالوا لي خصك تجي لبيرجيكو. هذا باستوف بيدرو راه كان راه ديال حتى هو ولد الدرب التازي. وهذا راه دازو اجيال كبار من تحت يديه، صابر وجمال وفخر الدين والهيرس الله يرحمه. هذا كان مربي وكان بحال دارة الوالد الله يخلي ليه صحيحته لان باقي حي. كانت الدار ديالو مفتوحه في وجه الجميع، راه معروف. الا قلت لهم مصطفى بيدرو لا بيريود ديال بودرباله، راه البارح قالنا هو اللي دا بودرباله الوداد. جا عنده كاباس تاع الدار وجاب ليه لاكارت ناسيونال، ديك لاكارت ناسيونال كريز عقلتي عليها، ديك طويله وي. جاب بودرباله هو اللي داه. المهم هذاك العاملين في الوداد قالوا لي خصك تجي لبيرجيكو تبدا تريني. ما قدرتش نمشي، علاش؟ لان تبارك الله راه بودرباله سحيته الزكي شيشه سفاري، وانا عندي يلاه 17 وتشوف هذوك النجوم باش تمشي تريني معاهم. ما قدرتش. حتى ديبي سيزون جاو عندي الثالثه قال لي والو تجي. فدوزت معاهم واحد 2 زون مع زكي الله يذكرو بخير. هاد التصويره كان لك كلاج؟ هذيك 17. داكور. دونك هذيك راه في بيرجيكو. هذه 17 كنت كنتريني مع هاد النجوم اللي قلت لك. تبارك الله تبارك الله. وشكون اللي كان غارديان برينسيبال ديك الوقت؟ كان زكي. كان زكي وكانوا بلاصه ديالو احمد وحسن، وانا كنت مع الجونيور. ولكن لافونتاج اللي كان في هذه المده هو حنا كنا كنترينو مع ليكيب بروميير في بيرجيكو مع مصطفى البطاش الله يرحمه، مصطفى الخلفي الله يرحمه. هذه تصويره مع زكي، كان واحد التكريم ديالنا هذا مؤخرا. فقلت لك من بعد جرات لي انا ما حبستش الكره على قضيه العمل، وانما جرات لي ميكساسيون دو ليبول في الكتف ديالي هذا لو دروا. داكور. وكنت فتحت، كان غادي يفتح لي السنتيسي قال لي راه ما نقدرش لان ليكساسيون تقدر ترجع ليك. فتحت عند اورادو هو اللي كان دار لي لوبيراسيون. ومن تما انا فيها واحد الحاجه في الحياه ديالي كنقول ما بغاتش ما كنتعكسش. كنكون مسافر كتجيني شي حاجه صغيره كنقول ما بغاتش صافي جلس بحالك. فهي دزت من الكره
وكما قلتي انت بقات فينا هذاك الحب ديال الرياضه، مم. لان الحمد لله جوج الحوايج اللي ربنا عليهم الوالد. وكما الباح كنقول وخدنا. ديما جوج الحوايج اللي ما عقلتش وقتاش بديتهم وقتاش وباقي فيهم هما الصلاه والرياضه. بديت الحمد الصلاه لله. في سن صغيره الحمد لله، والرياضه في سن صغيره. فالوقت الحمد اللي لله. جات الساتيون ديال لي دو لي بول وفتحت، بقيت كنمارس الكره، كره ميني فوت آه. مع اللعابه الدوليين، وبديت كندير لي ماراطون وهذاك الشيء. هذيك كاين هي شي سؤال بغيتي نمشي لك في القصه ديال مدرسه كره القدم حتى هي كيفاش؟ انا غندي بعد لا كيسيون ديالي الاولى بيان سور. هادشي غنرجعوا لها. شفنا الوالد الله يرحمه، الوالده حتى هي الله يرحمها، حتى هما زعما عطاوكم تبارك الله عليكم لا فامي لي بون باز باش تكافحوا الحياه، باش تكافحوا لي زعما كلشي لي زاليا ديال لا في. وجوستومون هاد لي زاليا ديال لا في، بغيت نسقسيك كيفاش نتوما عشتوا هاد المساله ديال الكوفيد وهاد الكورونا فيروس على سور لو بلان بيرسونيل. كيفاش عشتوا هاد المرحله هادي؟ الحمد لله احنا التزمنا بالحجر الصحي خاصة في الأسبوع الأول، ولكن بعد الأسبوع الأول اضطرينا للخروج العمل، لأن كان من الواجب عندنا أولا نهيئوا الماكلة بالنسبة للسلطات المحلية، الشرطة، القوات المساعدة، الدرك. وكان عندنا واجب عاوتاني في اتجاه الأطباء والمرضى، لان كان عندنا الاطباء والمرضى اللي جالسين في الفنادق، كان عندنا ما يفوق 20 فندق، بالاضافه للاكل في المستشفيات، بالاضافه الى الاعمال الخيريه اللي كنا بيان كنقوموا سور. بها مع جمعيات. اللي هادشي موعود فيكم زعما سي دوبي توجور هاد القضيه هادي. الله دونك يبارك فيك. هادشي معروف فيكم، والحمد لله زعما لا بور تو الحمد سكي لله. كاريتاتيف اي سوسيال. هذاك الشيء ما تيتقالش، ولكن تبارك الله عليكم. لا والله شوف، شوف. حنا داك الشيء تربينا مع الوالد الله داك يرحمه. الشيء اللي كاين. الله حنا يرحمه، الله يرحمه خالدنا. الوالد الله يرحمه ملي كان كيبيع لي ساندويتش في لافوار، اه راه كان كيعرف بان لافوار كامل مين كيكون الكاتش، وكان واحد الوقت كيكون التنس، كيكون البوكس. اكزاكتومون. عرفتي على كروم بالي كيفاش اوف. كانت؟ ف فالوالد الله يرحمه كيعرف بان راه غادي يدخل 1000 واحد آه. و500 واحد اللي غادي تشري. ما كانش كيقول لي لا بعت 500 ساندويش الله يجعل البركه، بالعكس كان آه. كيدير 1200 1300 ساندويش. وإلا شاط 300 او 400 ساندويش كيفرقها على البوليس اللي كاينين تما، المخازنيه، العمال ديال المعرض، العمال ديالنا في المعرض الدولي. ملي آه. كنا كنديروا المعرض الدولي وكنديروا الريستوران، آه. فكان الله يرحمه النهار الاخر لي ريستورون الاخرين كيحاولوا يجمعوا الماكله واللي بقى عندهم يبيعوه في ذاك النهار، خصهم ما آه. يبقى لهم والو. هو الله يرحمه كان كيجيب العجوله وكيجيب الحواله وذبح وبيع وبيع وبيع، واللي شاط عاوتاني كيفرقوا على العمال ديال المعرض، على العمال ديالنا، على المساكين. فهذا الشيء حنا الحمد لله تربينا فيه، وكما كنقولوا هذا واجب، لا اتجاه الحمد لله. الوطن ديالنا، لا اتجاه البلاد ديالنا، لا اتجاه المدينه ديالنا، خاصه المدينه القديمه اللي طلعنا فيها ولعبنا في الشوينطي ولعبنا في التيران الحمار، الحمد لله. وعملنا كما كنقول ديما عملنا في مريزيكا سيدنا الحروس، سيدنا الكراكوري. الحمد لله. الحمد فالحمد لله لله. عشنا احنا الامتياز اللي عندنا وحاولنا نربي ولادنا عليه، هو اننا عشنا مع الطبقه الكادحه في المدينه القديمه، وعشنا على العمل، لان مع الوالد الله يرحمه ما كانش يفرز خدم اخدم، ما كانش اه كيربينا على الراحه. على الفشوش. فعلا في العطل الصيفيه كنا كنخدموا، السبت والحد كنا كنخدموا، الاخوان ديالي كلهم خدموا سربايه، خدمنا في الحديد، خدمنا في، لان ديك الساعه الحفلات كانوا كيتبناو غير بالعود والباش، كنا كنخدموها بالكارو، كتجيب كارو، فاحنا اللي كنا كنشارجيو، حنا اللي كنمشيو مع العمال. ما كانش كما قلتي الفشوش، ما كاينش خدم انت باترون ولا كيقول لك هز خدم. اه وي. انا خدمت في القهوه ديال بوسبير في الصيف كاسر باي، كناخذوا 4 ريال ديال البورفوار. فالحمد لله هذا هو الحمد لله. اللي الحمد خلانا لله. ناخذوا تجربه في الحياه ونكونوا رجاله بمعنى الكلمه. وتا الصعاب الحمد لله علمنا باش ما نقولوش لا، اي تحدي
فاحنا كنخوضوه ان شاء الله. الحمد لله. وكما قلت لك في توتالور، قلت لك بديتو معك هاد البدايه هادي فريمون من التحت كاع كاريمون، وبشويه بشويه وليتو كاع امباسادور ديال المغرب اترافيغ لا غاسترونومي ماروكان، اللي عاود عطيتوها واحد لا توش بيرسونيل. الحمد لله. الحاج، دابا انت تتهضر لي على المسائل ديال لافوار، وقلتي لي واحد القضيه، قلتي لك لافوار، عاود قول لي شنو كان فيها. لا فوار كرون بالي اه، كانوا كيديروا الكاتش، كانوا كيديروا البوكس، زيد كان كيكون التنس. زيد تنس، هذا زيد. هذا كرون بالي. بالاضافه الى اه، كان السباق ديال السيارات، وكان السباق ديال الدراجات الناريه. الا تعرف دابا لاكود اه، دابا حدا القصر السعودي، تما كان وي، كيكون ان سيركوي فيرمي ديال اكزاكت. لي فواتور دو فيتيس اه، ولي اه، موتو اكزاكت، كروس. فكانت انشطه اكزاكت. كثيره، مع الاسف ما بقاتش هذه الانشطه. وكنعرفوا اي نشاط رياضي راه كيخلق واحد الحيويه بيان سور، للمدينه. بيان انا سور، بيان كيما سور. كنقول لهم منين كنمشي كندير ان ماراثون في اكادير، كنقول لهم اه، راه حنا كنحيوا المدينه في واحد الاسبوع. لان واحد اكزاكت. 3000 واحد اللي غادي تجري، راه كاين اللي جاي في الطياره، كاين اللي جاي في السياره، اه، كاين اللي جاي في الموتور، كاين اللي واخد الكار. شوف شحال ديال اه، اللوطوروت كتنتعش، المدينه كتنتعش. كاين اللي ناعس في اه، 5 ايطوال، كاين اللي ناعس في 2 ايطوال، كاين اللي داير ساندويتش في محلابه، كاين اللي واكل في ريستورا. فالحمد لله هذه الانشطه هي اللي خصها تبقى في بلادنا، وخصنا اكزاكتومون. نساعدوا باش تكون في جميع المدن وفي جميع القرى. انا كنحيو النشاط الاقتصادي ولا الاجتماعي ولا الجمعوي. فاي الصوت حاجه الحاج، كنديروها الصوت كتساعد. الحاج، الصوت الحاج. كاين واقيلا شي تليفون تيصرصر عندك الصوت؟ فوالا، اوكي، مزيان دابا. قلت لك كتسمعني فيكتيم، مزيان؟ تنسمعك مزيان. effectivement عندك الحق الحاج. دابا القضيه ديال اورغانيزي مانيفيستاسيون سبورتيف راه تتعيش بزاف بزاف ديال لي سيكتور. وانت تقول لي القضيه ديال لافوار اللي كان فيها بيان سور هاد لي زاكتيفيتي هادو كاملين. علاش انت الحاج دابخي طوا، علاش ما بقاش هاد لانيماسيون في لي فيل؟ تنهضر لك حتى على محمديه كان هنا كل ويكاند، كانت تظاهره رياضيه ولا ارتستيك، ولا مهم كل ويكاند القليل كانت كورس ديال لي غارسون دو كافي، كان تيجيو اه تيخرجوا تيديروا كورس غارسون دو كافي. علاش انت دابخي طوا، علاش ما بقاوش؟ واش ما بقاوش الناس اللي نظموا وعندهم غيره على المدينه ولا على الحي ديالهم؟ هاد لاكورس ديال لي غارسون درنا حتى حنا دو اه، فوا مع لاكورس ديالنا. اه، اه، والله بكل صراحه ما نقدرش نقول لك السبب المباشر. اه، كان تاسف، ولكن نقول لك بكل صراحه. انا كان قمت دابا 10 سنين وحنا كنظموا السباقات على الطريق في المغرب من 2010 اه، نظمنا في جميع الاقاليم. اقاليم اللي بعيده نظمنا فيها، الرشيديه، ورزازات، بزاف ديال الاقاليم. مشينا لوجده، فاس، مكناس. مع الاسف هناك دائما بالنسبه للمنظمين بعض العراقيل اللي ما كتشجعهمش باش يمشيو في هذا اتجاه. كتلقى بعض المرات ما التشجيع ما كاينش حتى من السلطات المحليه. وي، وي، منين انت تمشي تنظم واحد السباق في واحد المدينه، وكما قلت لك اه، هاد النشطه، اه، ويقول لك اه، بان خصك تخلص من الطريق، ويقول لك بان هذا خويا السفري كيتصل، يوسف السفري. ويقول لك وي، ويقول لك بان لي بلاك ديال ستاسيونمون ما كاينينش. كيفاش غدير انت باش تنظم؟ ما كاينش تسهيلات، ما كاينش يد العون. وي، انا وي، شاركت في سباقات على الطريق وفي ماراثونات على برا، شاركت باش نشوف التنظيم. فكتلقى وي، المدينه دايره كل شيء. لورغانيزاتور يلاه كيجيب لي طروفي وكيجيب لي زاتليت بروفيسيونيل وكيعطي الانطلاقه. صافي هادشي اللي كاين. والمانجر كيكلف لي زاتليت بروفيسيونيل، كيجيبهم لوطيل، يوكلهم، يشربهم، يهزهم لوقت ديبار. هادي حنا لا، لورغانيزاتور كيكون كل شيء خصو يديرو هو. وانا وي، وي، معروف. اي منظم كنقول له الله يكون في عونك.
لان واحد الله لو يكون في ستريس، عونك. سي فري. لو ستريس اللي كتكون عايشو في طيله واحد الشهر وطيله يومين باش ينجح النظام وينجح لك الديبار وينجح. تصور انت داير كل شيء منظمو، رجليك طوموبيله في الطريق كتحصل لك ليماج ديال لاكورس. صافي وحنا مشات. كنا نهضروا في كره القدم مشينا لاكورس، ما كاين مشكله، لا كاين لا لا الوقت. لا، تهضروا على الرياضه ترونكيل. دابا هذاك الشيء اه حيت عندنا خدينا الوقت. ولا المشكل كما قلت لك، دابا انت منظم وجد كل شيء، كيقدر مشكل صغير يخلق لك مشكل في لاكورس. وحنا مازال ما عندناش دابا الثقافه ديال الرياضه، الثقافه ديال دير ماراثون ولا سيمي ماراثون وتسد المدينه امبوسيبل. انا كنقولها حتى للناس ديال الماراثون ديال الدار البيضاء، راه ماشي هما اللي ما كينجحوش ولا ماشي هما اللي ما كيعرفوش ينظموا، ولكن الدار البيضاء صعيبه باش تسدها واحد 5 أو 6 السوايع وتسد جميع المرافق الحيه. لان انا باغي الدار البيضاء خصك تاخذ لاكوت، تاخذ عين دياب، تاخذ شارع محمد الخامس، تاخذ شارع الزرقطوني غاندي، وهذه شوارع حيه اللي ما تقدرش تسدها طيله 5 أو 6 السوايع. انا كنت معروض في المؤتمر ديال لايبس، الجمعيه الدوليه للسباقات على الطريق، معروض كعضو فيها، وبقى فيا الحال كمعروض، وقلت والله تنجري، وخدت الحوايج ديالي مشيت للديبار ولا لي فين وحضرت معاهم ومشيت جريت في لاكورس. اش نقول لك، راه لاكورس مسدوده من 7 الصباح حتى ل 9 الليل. تصور اثينا عاصمه دوليه، عاصمه اوروبيه مسدوده. انا عندي جالوطين في الشركه نطلو كيبان لي مازال الناس كيجريو. فخ شويه الثقافه وخص شويه ديال المساعده باش نمشيو للناس تمشي في هذا التنظيم ديال التظاهرات الرياضيه. انا كنقولها راه ماشي سهل التنظيم. الله يكون في عون لي زورغانيزاتور. الوغ واحد جوج ولا ثلاثه ديال لي كيسيون ديال جلال. قال لك لا كيسيون كو جو بوز سي رحال كيس كي ا شونجي دوبوي، شنو اللي تبدل من هذاك الوقت؟ اسكو سي اون جينيراسيون سي فري، واش هذه جينيراسيون واحد الجيل هو اللي ما بقاش، او لا لو طون كي شونج لي زيفينمون؟ لا وكنظن بجوج، سيرتو جينيراسيون تبدلات كثير. لان حنا كنشوفوا لا في العمل لا في الناس. حنا راه ملي كنا كنخدموا في درب التازي وكارتي كوبا راه كانوا كيخدموا معنا 100% الدراري ديال الدرب. راه عندنا دابا راه واحد الاستاذ القاضي يلاه اتصل بيا، واحد سيد في ميريكان، قال لي يا ودي خدمنا وقرينا بسبب اننا كنا كنخدموا سربايه معكم، كنجيو ندوزو معكم لي ويكاند وكندوزو معكم لي فاكونس، وفي النهايه ديال الصيف كنشريو الحوايج وكنشريو الكتب وكنشيطوا الفلوس باش نقراو باش ندوزو العام. الان ما بقاش ديك رغبه العمل، ما بقاش ذاك الحب ديال العمل. الجيل الجديد ولا كيطلبها سهله، اللي هضرتي معاه كيقول لك الله يجيب شي 100 مليون. الناس اللي كتشوف دابا الحال وكتشوف الرموكات وكتشوف سميه كبيره، كتعرف بان راه الحال الله يرحمه وصل اولا بالمعقول، وصل بالجد، وصل بالرغبه، وصل بالكفاح. راه حتى حاجه ما كتجي سهله. الحال راه نعس فوق الكراسه، الحال كان كيعيش 3 ايام 4 ايام بلا ما كينعس. الحال راه كان كيمشي لوجده في اركات هو و4 ديال الناس. الحال كان كيتلقى السيرك عمار في طنجه منين كيدخل وما قاريش، والوالده هي اللي كتكتب ليه الكونطرا، وكيمشي كيسيني كونطرا مع سيرك عمار بانه غادي يوكل ليه الخدامه ديالو في طيله السيركوي ديالو في المغرب، وكيوكل ليه الخدامه وميم طون كيوكل الناس اللي فاسمو. الحال ما كانش كيشوف ولادو 3 شهور 4 شهور. الدنيا كفاح. انا نعطيك غير في السبور، الناس اللي وصلوا كافحوا. انا كنعرف زكي وترينيت معاه وكنشوفو كيفاش كان كيتريني. راه زكي اعدى حاجه عنده هو تجي تبدا تضرب ليه الكره وتضربها ليه بعيده ولا عوجه. كيبغي اللي يعذبو اللي يمحنو في التدريب. زكي كان كيتريني في الصباح وكيدير الباسكيت في العشيه. زكي الوقت اللي قالوا مات الله يخلي ليه العمر ديالو، مشيت عنده الدار باش نشوفو
قلت لي راه سمعنا مات، قال لي انا حي. لقيت بان الناس كيسكن في الحي المحمدي في باطا، عندهم 3 البيوت وبيت خاوي، بيت لي موفمون كيخدم فيه لاتراكسيون، كيخدم فيه لي موفمون، كيخدم. اذا راه الدنيا كيفاه. الجيل ديال اليوم باغي الفلوس، باغي المساريه، باغي الطياره، باغيها سهله. لا الولاد اللي لاباس عليهم ولا الولاد دابا اللي ما لاباس عليه كيقول لك راه غادي نقرا، واش غنديروا الناس ما نقراوش، وقرا ويحمد الله جيب مشروع. الناس راه من الفكره كيمشيو بها بعيد. الوالد الله يرحمه كان كيبيع الحلوى في بوسبيل القديم، جا عيد الكبير كيبيع التبن، جا الموسم الفلاحي كيبيع الدلاع، كيبيع البطيخ، طور بدا كيبيع لي ساندويش. نهار اخر بانت ليه دار، خدا شرا دار كبيره وتسلف، وبا سيدي الله يرحمه هو اللي سلفو 3 المليون باش تسلفها ليه من عند شي فقيه سينيغالي، لان الاب ديال الوالده كان فقيه عالم وكان كيعطي الدروس في ولد الحمراء. الوالده الله يرحمها كانت قاريه وكانت من معلمه وكدير محاربه الأمية. وفي نفس والوقت اللي تقدم لها الوالد الله يرحمه رغم انه ما قاريش فما قالتش لا، واجيب دابا شي وحده هنايا قاري وتاخذ لك شي واحد ما قاريش. ملي كيقول لها با سيدي كتقول لي نصبروا على القليل تيجيب الله الكثير. ايوا الحمد لله. وفعلا نصبروا وكافحوا وعاشوا مجموع، ولكن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. هذاك الشيء اللي كاين. الدنيا كفاح، الدنيا صبر، الدنيا اراده، الدنيا رغبه. وقول اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. راه ما يمكنش انا نبقى جالس. الرسول صلى الله عليه وسلم كيقول لك عقلها وتوكل. جا عنده واحد قال لي غادي نخلي الناقه ديالي زعما في الخارج. قال لي لا زعما بلا، قال لي لا عقلها وتوكل اربطها. اذا خصنا نخدموا. الله سبحانه وتعالى قال يا مريم وهزي اليك بجذع النخله تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. امنا مريم رغم انها يلاه والده ما قالش يا الله سبحانه وتعالى راه غادي تنزل عليك الرطب زعما التمر. قال لها وهزي اليك بجذع النخله حركي. يعني الجيل الجديد خصو يقرا، خصو يتحرك، خصو يدير الثقه في الملك ديالو، في البلاد ديالو، في الوالدين ديالو، ويدير الثقه في راسو وعاد يوصل. اما كلنا كنعايروا الدوله ونعايروا البلاد ونقولوا والله راه هذه الازمه ورات الناس البلاد اش كتسوى. اذا المشكل في الجيل الجديد خاص يقرا، خاص يخدم، خاص يقلب على الخدمه، خاص يجيب فكره. الناس برا ولا الناس في المغرب راه التاريخ ديال الناس العظماء معروفين بزاف، راه كيجيب فكره وكيولي بها لاباس عليه. والمشكل ماشي هو يكون لاباس عليه في الفلوس، يكون لاباس عليه في صحته، عايش سعيد، عايش في الضمير ديالو يعطي، لان في العطاء ديال الغير سعاده. نبغي الخير لخوتي، نبغي الخير لحبابي، نبغي الخير للجيران ديالي. فهذه هي المقومات اللي افتقدناها. بصح دابا اي ميدان شفتيه في المغرب راه تشوف الميدان الرياضي، الميدان هذا اسمه اي ميدان، الميدان الفني الرياضي العمل كتدخل كتلقى الحقد والبغض. وكنقول لهم علمت ان رزقي لن ياخذه غيري فاطمئن قلبي. ما رزقك انت راه ما غاديش يديه لك شي واحد. واش لا جريتي على شي خدام غادي تعطي الصالير ديالو للخدام الاخر؟ راه ما يمكنش. راه حنا خصنا نصفيو القلوب ديالنا ونبغيو المحبه لغيرنا، وإلا عندنا شي خبزه نقسموها مع خونا، ما نبغيوش خوتنا يموتوا بالجوع، ما نبغيوش حنا ما كنبغيوش. انا الكلوب ديالي دابا 3 شهور وحنا كنخلصوهم. ليكيب بروميير كنقلب عليهم، كنصيفط لهم معونه وكنصيفط لهم فلوس، وهذا الشيء ما كنقولوش باش نفتخروا، وانما كنقولوا اللي قريب ليه شي حد يحاول يشوف فيه ويقلبوا على الناس اللي ما كيقدروش يمدوا يديهم، الناس اللي ما كيقدروش يطلبوا، الناس اللي وجههم كيغلبهم.
راه هاد الجائحه ولاتنا راه ما يدوم لك الا يديك الا خوك الا صاحبك. راه المغاربه بينوا على واحد التضامن وواحد الحب اللي خصنا من هاد الجائحه نخرجوا قويين، نعملوا على الحب لبعضياتنا. راه ما يمكنش انا كنساكن في فيلا وكنطلع على خويا ساكن في كاريان، راه ما يمكنش انا كنروح الماكله في الزبل حاشاك وواحد ما لاقي ما ياكل. خصنا نحاولوا نكونوا كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم كالجسد الواحد اذا تداعى منه جزء تداعى له كامل الجسد بالسهر والحمى. خصنا يكون عندنا القلب هو اللي خصنا القلب، المحبه للغير، نبغيو الخير لغيرنا. وان شاء الله الا بغينا الخير لغيرنا، راه الوالد الله يرحمه كان كيقول تهلا في ولاد الناس يجيب الله اللي تهلا في ولاد. الحمد لله راه حنا 7 ديال الخوت وباقي الشمل مجموع. علاش؟ بالدعاوي. الحمد لله. راه الناس دابا كيتصلوا بالتليفون كيقول لك الله يرحم الوالد. وهذا هما لي ميساج، هما نيت اخوان اللي تيصيفطوا دي ميساج ما شاء الله. بون الله يرحم الحاج، الله يرحم الوالد. دونك تعطات راه قلتها تو تالور، تعطاو لي بون باز باش تكون عائله الحمد لله اوني وعندها لي فالور، لي بون فالور ولي فالور جوست، هي هما لا سوليداريتي، لا جينيروزيتي والخدمه. الخدمه باسكو حتى شي حاجه ما سهله، وخاص الواحد يخدم ويدمر باش يوصل وليداته وباش يعاون الغير. انتم الحمد لله في البلاصه اللي فيها انتم راه تبارك الله، راه زعما كحي على قدو خدام نيت مع لا سوسيتي. الحمد لله على كل شيء. ان توكا هضرتي على الوغ ما شاء الله تبارك الله على السي عبد الواحد رحال، notre grand champion. J'ai le plaisir de partager avec lui les entraînements, running, et à 6 heures du matin, sur la corniche casablancaise, très assidu et plein de courage et de bonté. Très bien. Effectivement, donc, هادشي كاينه الحاج 6 الصباح راك في لا فعلا، لان عندنا واحد الفرقه اللي مجموعه سميناها مجموعه رحال جري الطريق، وحنا ديما في تواصل. والحمد لله هذاك هو الامتياز. كنحاولوا نصليو في المسجد ديال ال سعود وكنجريو من وراء الفجر، فكنديروا ديما هذاك هو الروبير ديالنا. وكنشاركوا في السباقات على الطريق في المغرب، وحاولنا هذا العام شاركنا في اسبانيا في مالاغا سومي ماراطون. وداز داكشي راه صيفط لك واحد 2 تصاور ولا 3 تصاور، هذا غادي نشوفهم اكزاكتومون. وكنحاولوا حتى الا شتي واحد هذه في امريكان، هذه aux États-Unis انا غنلقى، هذه في لي زيتازيني، هذه في وولت ديزني. الوغ غادي نشوف مع الحاجه خديجه المدام هذيك مريم، لا بتيت فامي. الحاج غنقرا غير واحد بتي ميساج هنا كاين ديال جو سوي شانسو. نشوفها هو هنا، يلاه مشى، ديال سفيان العلودي. جو سوي فيير اي شانسو دافوار ان امي اي غران فرير كوم توا. هذا سفيان العلودي احسن الناس. سفيان العلودي لاعب الكبير، الله يودي. لا اخونا شوف، الحمد لله عندنا علاقات مع جميع اللاعبين، ومن خلال نادي رحال لكرة القدم والمقابلات اللي كنديروا تما، راه انا كنقول لهم هذا راه سي ان ميساج لا الاجيال، لا اللعابه اللي كيلعبوا ولا الاطفال اللي كيتفرجوا. لان منين كتجيب في المثل كيحضر معاك نور الدين النيبات وبن عبيشه والداودي وفخر الدين من الوداد، وكيكون معاك السفري والنجاري بدر القادوري، لعابه كتاب. هذا التكريم ديال هذا التصويره التكريم ديال اقصبي، فشرف النادي رحال وملعب الرحال باش تدير التكريم لهذا اللاعب اللي لاعب كبير ومن اللاعبين الاوائل اللي احترفوا. فشتي حضور ديال الطوسي، حضور ديال الاطار الخياطي، فكانت واحد 2 مقابلات اللي درناهم في الملعب، وكان التكريم ديال سي اقصبي اللي كان في المستوى. لان ملعب رحال لكرة القدم فهو محلول على جميع هذه المبادرات التكريميه والمبادرات الجمعويه.
فبالاضافه الى التكريم ديال السي قسبي، كاين هناك الدوري راك عارفه ديال دوري بوعبيد للصحفيين بيان الرياضيين، سور بيان سور، اللي اييه. كنديروه بشراكه مع الرابطه المغربيه للصحفيين الرياضيين، وكنشكروا السي عبد اللطيف متوكل، المتوكل، الله يهديه. وكذلك بشراكه مع مقاطعه ديال انفا ومقاطعه ديال سيدي بليون. بالاضافه الى كاين هناك مقابله سنويه كديرها عائله الراك، اكزاكتومون. مشكور الاخ محمد اجاكا والاخ عبد الواحد حسقول اللي كينظموا هذه، وكيجيبوا ديما العائله ديال الراك اللاعبين القدام وكيديروا لهم واحد التكريم. فالحمد لله النادي هو مفتوح على الحمد لله. على جميع هذه المبادرات، وكنقول انا بالمجان، وحنا كنساعدوا في التنظيم اللوجيستيكي ولا المادي ولا المعنوي. فالحمد لله صغار الحجم ديال التيران كيعطي واحد الجماليه لهذوك المقابلات التكريميه. فإلا غادي دير بورجيكو ولا ستاد دونور غادي تكون 400 ولا 300 واحد، غادي تبان قليله في الملعب، والناس اللي كيكونوا كيلعبوا كيكونوا كبار. اذا الجماليه ديال صغار الملعب كيعطي واحد الجماليه للتكريم، واحد لا كونفيفياليتي، واحد لا شالور، تتولي كما تنقولوا طاي اومين. دونك تتكون هادشي اللي كاين، هادشي اللي لا الحمد لله كاع. لان كتعرف المشكل ديال المدينه القديمه ان ما يفوق 12 تيران اللي تحيدات، تيران الشريف، تيران البومبيه، تيران كثير، تيران وهذا مشكل كبير. ملاعب اللي ما بقاتش. بقى دابا ملعب الرحال هو الوحيد اللي في المدينه القديمه كنحاولوا. لذلك احنا دابا الحمد لله راه عندنا اكثر من 700 طفل ودايرينها بالمجان. راه 700 طفل بالمجان، بالاضافه الى الفئات الصغرى. الفئات الصغرى كتشارك في البطولات كامله، كتشارك في عصبه الدار البيضاء. والنهار اللي كتكون عندها فرقه لعبه في المحمديه، فرقه لعبه في البرنوسي، وفرقه مدخله عندنا، فراه خص ان لوجيستيك. فالحمد لله انا كنظن الفريق الوحيد اللي في المغرب، لان انا راه درت لك واحد الصوره صيفطتها لك بالعاني ديال غادي على الموتور بيرجيكو. انا غنوريك دابا، غنجبد هذا. وهذاك راه خويا كمال اللي ورايا. فكنا كنمشيو على موتور قديم، كنا كنمشيو في الطوبيس والموتور كيسكت لينا، وكنت كنقرا في بنت ومرت. ها هي انا دابا هذيك غادي لبيرجيكو انا وخويا كمال. هذاك كان كيمشي يتفرج فيا، راه كانت تفركيس الحاجه. ديما هذاك الشيء من عند الله. شوف هذاك الشيء اللي كنا كنلبسو هو اللي باقي، كنلبسو داك الشيء عادي ورخيص، ولكن كنحاولوا ننسقوا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. فقلت لك هذا عشنا هذه المرحله، وكنتي كتمشي تلعبها ماتش وتاكل ولا ما تاكلش، وكترجع حتى 9 الليل ما واكلش. دابا انا الاولاد ديالنا ديال المدرسه الا كان لاعب مع 12 فكندير ليه الفطور، ولا كان لاعب في المحمديه ولا في جديده واخا يكون معروض لشي تورنوا، كنصيفط لهم لي ساندويش ديال الغداء، وكنصيفط لهم الماء المعدني معاهم، وكندير لهم الكوتي باش ملي كيكون راجع مع الخمسه ولا سته كيلقى ما ياكل. هاد انا غنرجع هاد الصوره هادي في كاس العالم للاكاديميات في برشلونه، اكاديميه مارسيت في برشلونه. هذه احتلينا فيها الرتبه الرابعه، وربحنا في فرق كبار كاكاديميه البرازيل واكاديميه ريال مدريد، والحمد لله خلينا واحد الوجه مشرف. كما كتعرف هذه السنه شاركنا الحمد لله. من جات كونفينمون هذا العام، جا الحجر هذا العام، اكون جا ذاك العام مشكله. العام اللي داز شاركنا في بطوله العالم للاكاديميات مارسيل لاقل من 11 سنه ولاقل من 9 سنين في برشلونه. شاركنا في الاسبوع الاول ديال جوان بحال دابا، والاسبوع الثالث في جوان، والاسبوع الاخر مشينا للولايات المتحده الامريكيه ميامي طلب من فريق اجاكس ميامي، ودينا التورنوا تما. راه كاين الكاس هو هذاك اللي مصور به انايا. فشوف وليدات المغرب كما قلت انا خصهم شويه العنايه والرعايه والثقه في النفس، تعطيهم الثقه في النفس. كاين تبارك الله الماده الخام موجوده، ولكن خاص شويه ديال العنايه، لان
لان دابا من 2007 دابا حنا 17 13 سنه 13 14 سنه، وحنا كنقوموا كل سنه بخرجه لخارج ارض الوطن. Ouais. مشينا لفرنسا في 2007، فزنا بالدوري في كريملا في سانت ارنو في الضواحي ديال باريس. فتنا بالفئه ديال البراعم والكتاكيت، دينا التورنوا 2007. ورجعنا 2008 عاودنا فزنا بهم، هي ملي جبنا واحد الكاس كبير. من بعد كنا مشينا للجزائر تا هو بقينا فينال، وكنا مرشحين للفوز بالكاس، وخسرنا مع باريس سان جيرمان بضربات الجزاء. وهاد الفرقه اللي مشات للجزائر راه خرج منها اشرف داري اللي في الوداد البيضاوي. Ouais. نفس السنه كان مشى معنا لفرنسا ومشى معنا الجزائر. وكاين الدغمي محمد الملقب بالكوشي، فراه هو كيلعب دابا في امال الجيش الملكي، ومن الناس اللي كنعولوا عليهم غادي يعطيو واحد الاضافه للجيش الملكي والكره المغربيه، لانه عنده واحد الكوشيه اللي كيتميز بها. بالاضافه للاعبين اللي تخرجوا من النادي الحالي كره القدم، فهناك كاين حمزه اسري اللي هو في الوداد دابا، بدر قدرين، حمزه حجي وحمزه بورزوق. وكان نعرفوا بان حمزه حجي وحمزه بورزوق هما اللي بلو تيتري، لان داو مع المغرب الفاسي بعدا ثلاثه ديال الالقاب. داو الكاس وكاس افريقيا والبطوله مع المدرب المقتدر الاخ والصديق ديالنا السي رشيد طوسي. كذلك مر من نادي الحال با حفيظ عمر اللي دار واحد الكارير كبيره، مع الاسف ما مشاش بعيد. كنعرفوا هو اللي كان سجل في مقابله حبيه ضد مارساي، كان ماركا على بارتيز. الى تعقل على هذا الهدف كان مشى من السونتر هرب ليهم. اكزاكتومون. كاين بورجي محمد، كاين الاصباحي، كاين ايوب القاسمي اللي لعب في الوداد، وحسنيه اكادير والان دابا في وجده. كاين في الفتح عندنا رمزي اشرف، هو الكابيتان ديال ليسبوار ديال الفتح، هو الكابيتان ديال الامال ديال الفريق الوطني اللي كانوا شاركوا في ذاك الدوري مؤخرا، ما عقلتش واش في السعوديه ولا في الامارات. كاين زكريا عميمي اللي في وجده، كاين يوسف السعيدي اللي لعب في بركان، كاين الشباني ايمن اللي كان في الرجاء ومشى هذا العام للجيش الملكي. كاين عندنا لاعب وحارس مرمى سميتو عاتب ايوب، وهذا كان حارس لعب معايا في فرنسا. ومن حسن الحظ كان فوتبول دو فيكتوريوس، الا تعقل على هذا البرنامج كانوا كيديروه في الامارات. وكان العام الاول اللي مترأسه هو مارادونا، اللي كان العام الثاني العام الثاني جاوا عندي هنا قال لي اودي راه شفنا شي فرق مغربيه وطلبوا لنا 3 المليون في الملعب وداك الشيء، وانا اني اعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. انا قلت نعطيهم هاد التيران، الا مشاو هاد فوز دراري ربحناهم ولا هذه ماشي من النادي الحال، من المغرب راه فوز كبير. هذاك الشيء اللي كان هزلوا شي 4 لعابه مشاو الامارات العربيه المتحده، منهم هذا عاتب ايوب راه كان مشى والله ما عرفت واش قوس ولا هادو. دابا راه عطاوه بريتي لي بريتي فريق اسباني في الدوزيام ومشاو الحمد لله ما عمرنا خدينا معاهم ولا ريال واحد. ما بعنا ما شرينا، حنا الربح ديالنا هما ملي كيقول لك الله يرحم برحال، هما ملي كيجيو يشوفونا راه غادي تشوف واحد التصاور عندك تما ديال اشرف داري معايا في البيرو مؤخرا، هو الاب ديالو. وعندي اشرف داري عاوتاني منين كان صغير ومنين كان كبير في واحد التصويره اكزاكتومون. والحمد لله عندنا لا في الوداد لا في الرجاء دابا كاع الفرق الصغرى فيها لاعبين اللي من النادي الحالي كره القدم، وهذا كيفرح كثير. انت بحال هادي شو التصويره تبارك الله، راه فيها حجريب ودرباناس، محمد سهيل، حموده بن شريفه، با حفيظ، بركه رشيد، اللاعب هشام اللويسي. فالحمد لله هذا قلت لك هذه الصوره كتعطي الجيل اللي كيتفرج
بان الكره راه ما كدومش، وبان المحبه هي اللي كدوم، وبان الاخوه هي اللي كاينه. فلاش ما العداوه فيش. ما بين الرجاء والوداد، ولا ما بين البارسا والريال، ولا كاين اكزاكتومون. اللي دابا كتلقاه مخاصم مع ولده حيت هو بارساوي وولده ريالي. وصلنا لهذه المسائل اللي كتضر بالشخصيه ديالنا وبالهوايه ديالنا كمغاربه. بصح الكره بصح كتبقى كره، ولكن بصح التعصب اللي كان نتعادى مع خويا ولا مع با ولا مع صاحبي على قبل الفريق، فهذا ما انزل الله به من سلطان. لا لا، هادشي جوستومون، هادشي اللي خصو ما نبقاوش نشوفوا هاد المسائل هذه اللي فريمون اللي حنا بعداك ما عشناش في هادشي. حنا كنا تنشوفوا الرؤساء ديال الفرق اللي كان تيجيو تيكونوا جالسين كوط كوط وتيعيشوا المقابله بكل احترام، بزاف ديال زعماك، بزاف ديال لا بوليتيس، وبزاف ديال المسائل اللي هذه هي التصويره اللي قلتي لي ياك. هي هذه اشرف داري مع الاب ديالو جاو عندي بزياره المكتب. Alors, Salouda, l'exemple des familles généreuses, c'est un grand monsieur. Il m'a accueilli avec un grand cœur quand j'étais fraîchement diplômé en management du sport. Ça, c'est Ilham Qadi. كانت دارت عندكم واقيلا شي ستاج. ما cher Morad. Alors, Mustafa Bouch, قال لك c'est pas beaucoup de monde. قال له شوف سي بوش دابا ce qu'il y a c'est que parfois l'horaire تيكون d'autres programmations، ولكن غير كون تيقن بان كاين ان انغيسترومون اللي تيكون اللي في لاشين ديالي يوتيوب msport.ma، وفي هاد لاشين تيرجعوا الناس تيشوفوا على خاطرهم لي زانفيتي وتيتمعشوا وتيتسنتوا، وتيكونوا بزاف ديال لي رياكسيون بار لا سويت دونكوراجمون. ما شاء الله une personne modeste et courtois. دونك هو هادشي راه معروف، الحمد لله معروف في الحاج. ولكن السؤال ديالي الحاج زعما هذه راه ماشي نورمالمون في صديق في لي كلوب ولا شي راه تكون واحد صديق واحد لا بريم ديال دو فورماسيون. علاش نتوما من حقكم صديق طالبوا بها باش زعما باسكو هاد السمايات تبارك الله هادو كلهم اللي قلتي لي راه كلهم بداو عندكم. فعلا حنا دابا يلاه كنحاولوا نقنوا. مع الاسف ثلاثه الفرق اللي كانوا وعدونا بالشراكه، لا ما نذكر الاسماء، ولكن ديما كيبقى داك التريوت اليوم غدا اليوم الغدا حتى كيفوت المشكل. وحنا في الشراكه ما عمرنا كنطلبوا فلوس، كنلعب 12 عام 13 عام بان بغاو يمشي الله يسهل عليه. وقتاش غادي تطلب كما قلتي انت التكوين حتى يلعب في ليكيب بروميير ولا يتباع لشي فرقه اخرى. دابا حنا يلاه غاديين في هذا المسار، واللي باقي عندنا عائق هو الملعب. فاحنا كنحاولوا، لان كما كتشوف انت الملعب راه ما تقدرش تخرج فيه لعابه كبار. الحمد لله حنا كنحاولوا ناخذوا اكثر ما يمكن. وفي نفس الوقت في هذه المناسبه كنعتذر الناس اللي كيجيو يتسجلوا، كنقول لهم راه ما يمكنش، لان راه كيشوفوا ما بعينهم بان الملعب مملوء عن اخره، وإلا زدتي ما عادش يستافدش لا داك اللي تزاد ولا اللي كان. اذا حنا كنحاولوا مع عماله مقاطعه الدار البيضاء ان شاء الله باش نتوفروا على شي تيران اللي يكون قريب. لقينا ملاعب ولكن في بوسكوره. كيفاش غادي يمشي ولاد المدينه لبوسكوره؟ واخا يكون ترونسبور باش يوصل لبوسكوره راه خصو ساعه ونص، وباش يرجع ساعه ونص، وقتاش يتدرب. فنحاولوا. اللي بغيت نقول لك هو ان نادي الحنشه رغم الصغار ديالو، رغم الانتماء ديالو للقسم ما قبل الهواة، فالاعمال اللي كنقوموا بها الحمد لله راه كبيره. لان درنا جوج ديال المحاضرات مع الدكتور ميستار. دكتور ميستار اللي هو دكتور معروف ولد المدينه، حتى هو معروف في التغذيه وفي التحليل النفسي. درنا جوج ديال المحاضرات اللي كيتعلقوا بالتغذيه وكيتعلقوا بالتعب الجسدي والتعب الذهني، وكيف السلعاب كيفاش بان التعب الجسدي راه يقدر ياثر عليه ذهنيا. وهذا الشيء راه ما كيعرفوش حتى اللعابه لي بروفيسيونيل. ودرنا واحد محاضره خاصه بالتغذيه، اللعاب اش خصو ياكل، وقتاش خصو ياكل، اش ما خصوش ياكل. العلم دابا راه غادي كيتقدم بان لا غير الجروب سونغان ديال اللعابه راه خص هذا اش خصو ياكل وهذا اش ما خصوش ياكل. لي فيبر ميسكولير ديال اللعابه كلها وكيفاش خصو يتدرب.
فهاد المسائل اللي خصنا نمشيو. درنا مع عصبه الدار البيضاء الكبرى ومع لجنه التحكيم ومع الاخ منير مبروك مشكور اللي كينتمي حتى هو النادي الحالي لكره القدم، لان دخلناه معنا في المكتب. درنا جوج محاضرات الوقت اللي وقعوا هذوك التغييرات الجديده في قانون التحكيم. فجمعنا الوليدات ديالنا، جمعنا المؤطرين ديالنا، درنا لهم واحد المحاضره على التغييرات اللي وقعوا في قانون التحكيم. درنا واحد تكوين خاص بالمدربين ديال الحكام، ديال المدربين ديال الحراس. حضروا لي حراس كبار في المغرب، وجبنا ماتيريال من فرنسا. وكان الاخ وديع فاضلي هو مدرب في فريق باريزي في فرنسا، وجاب معاه مؤطرين اللي استقبلناهم لمده اسبوع وداروا تكوين على احسن مستوى. جابوا الكره اللي كتضرب بالعبار، جابوا هذوك المدفع اللي كيتيري لي بالون، جابوا بزاف واحد الشبكات، جابوا واحد التقنيات اللي جديده وخدموا معنا بالمجان. لان دابا الحمد لله جاوني طلبات كثيره. الناس اللي فيهم الخير راه ملي كيعرفوا جمعيه ولا كيعرفوا نادي كيعمل في سبيل الله، الحمد لله تلقينا مساعدات كثيره وتلقينا طلبات كثيره. راه منين كنا في اسبانيا راه دابا 3 أو 4 ديال المؤطرين من مغاربه من مستوى كبير قال لك غا عيطنا نجيو نأطروا لك واحد الاسبوع او 10 ايام بدون مقابل. اذا المغاربه فيهم الخير وكاين الخير، وملي كيعرفوا الناس اللي كيديروا الخير راه كيبغيو يساهموا حتى هما. حنا رغم الصغار ديال النادي كنحاولوا نعطيو اضافه واخا تكون قليله، ولكن غاديين بشويه بشويه باش نأطروا النادي ديالنا ونحاولوا الناس. ما كنقولوش ديال المدينه القديمه لان الكلوب ديال الحال الناس دابا راه ولاو كيجيو من المحمديه. راه عندي لاعبين من المحمديه، عندي من البرنوسي، عندي من سيدي معروف اللي كيجي وكيتريني وكيمشي. واللعابه كنحاولوا نتابعوهم لا من الناحيه الكرويه ولا من الناحيه الدراسيه ولا من الناحيه الاجتماعيه. لان اش نقول لك، راه لعاب كان معنا بقيت كنسول عليه مالو ما جاش ان كرو افون سونتر. منين مشينا سولنا لقينا بان تحولوا من الديور الى للسقوط. منين مشينا سولنا عليه في الدار ديالهم لقيناهم بانه ساكنين وبان الماء والضو ما لقاوش باش يدخلوه. الله اكبر. يعني 1000 درهم. هذا الله اكبر. هذه تحتاجوا انت المنتخب من بعد. العائله ديالو ما عندهاش 1000 درهم باش تدخل الماء والضو. حنا كنحاولوا نشوفوا هذه المسائل الاجتماعيه. راه منين كنبغيو نمشيو لفرنسا ولا امريكان وكناخذوا نبغيو نصوبوا الوليدات لي باسبور، راك تما فين كنعرفوا المشاكل الاجتماعيه اللي كيعيشوها المغاربه. راه كنلقاو اكثر من النص عندهم مشاكل اجتماعيه. اما الاب مطلق مع الام، اما الاب ما كاينش، اما الام ما كايناش، اما الولد عند جداه كيفاش غدير ليه الوريقات، فينا هي الحاله المدنيه، فينا هو الباسبور. وكنبقاو حنا كنطلبوا كنحاولوا نقربوا العائلات، لان كتعرف لوتوريزاسيون بارونتال خاصها تسينا من طرف الاب وطرف الام. وكنمشيو نجريو في هذا الشيء في سبيل الله باش تعرف. راه هادو هما 3 ما قلتش لك على هذه القضيه. 3 الدراري منين جاو مارسيت داروا عندنا، وهذا مارسيت راه كيديروا التكوين ب 1000 اورو الاسبوع. قلت لهم انا كنخدم فابور، غتجيو ديروا لي تكوين فابور. وجاو عندنا الكازا وخدنا، ما خدناش غير نادي الحال، خدنا من الجمعيات ديال المدينه القديمه كامله. والحمد لله تختاروا هذه اللعابه اللي دوزوا حتى هما دوزوا واحد الاسبوعين بالمجان. مع الاسف كان خصهم الى يبقاو، خص ضروري تخلص عليهم. وهادو اكاديميات ديال الفلوس كتخلص على الولد واحد 30,000 ولا 40,000 دولار باش كيشدوه العام من غير المبيت، من غير. فهادو دوزو 15 جور وشاركوا معنا في بطولة
العالم ورجعوا معنا. اذا قلت لك كرة القدم دابا ولا الرياضة راه كتحل مشاكل اجتماعية اكزاكتومون. كبيرة. حنا كنحاولوا كما قلت لك نوازيو ما بين الرياضة وما بين الدراسة، وكنقول لهم راه اللي جاب نقاط خايبة يجي عندي الاب ديالو ولا الام ديالو، غنحبسوا هذاك الاسبوع ولا اسبوعين تنشوفوا الا تحسن النقطة ديال الدراسة ديالو. الا كان شي نعم. مشكل اجتماعي كنحاولوا في سبيل الله نحلوه معاه. فهذا هو هذا هو الدور ديالنا، وهذا كنديروه بواحد القلب مفتوح. واللي بغيت نشير ليه قبل ما ننسى، هذا العمل الا كان عبد الواحد فرحان في الصوره، امريكا الاب الوالد الله يرحمه راه هو اللي ربانا على هادشي. الام الله يرحمها اللي توفات هذه منذ سنتين كانت ديما مع هادشي. والاخوان ديالي راه كلهم بدون استثناء كلهم وراه هذا العمل اللي كنقوم به انا. الا انا كنبان في الواجهه من الناحيه الرياضيه، من ناحيه كره القدم، من ناحيه الماراثون، ومن الناحيه الجمعويه، فراه الفلوس اللي كنخسروا ديال الخوت كاملين والجهد ديال الخوت كاملين، والحمد لله هذه خصله اللي فيهم كامل. فكل شيء شهاده في الحق الاخوان امام الله، كلهم كيحبوا الخير للناس، وكلهم كيبغوا المدينه القديمه، وكلهم كيحبوا ولاد المدينه القديمه. وفين ما مشى شي واحد فيهم شي مدينه الا وكيدير الخير، لان هذا الشيء تربينا عليه. وكما قلت لك راه انا ولادي كنقولها لهم حاليا، انا كنقول لهم باكم سيدكم اللي كيذكروه راه ما كيقولش لك كان راكب في الرونج ولا راكب في المرسيدس ولا كان كيلبس القوقي مع البرقوقي، راه كانوا كيقول لك باك سيدك فعل لينا قرا لي. الناس كيجي كيقول لك باك سيدي باك قرا لي ولادي، راه باك باش قريت. حنا ما كناش عارفين هادشي في الحياه ديالو. كيجي كيقول لك باك حيد الفيستا من الكتف وعطاها ليا. كاين شي فور اللي كيقول لي باك حيد السباط من رجلو فاس وعطاه المسكين. فهذا هو الاب اللي تفتخر به، ماشي الاب اللي يخلي لك العمارات ويخلي لك ويجي واحد يقول لك باك شفار ولا باك قمار. فالحمد لله بانا كنفتخروا به وغاديين على هذه السيره ديالو، وكنتمناو حنا على الاقل نكونوا بحالو. هاد الناس اللي كيترحموا على الوالد يوميا بينا نخليو هاد الوليدات اللي مشاو معنا للميريكان ومشاو معنا لاسبانيا، غدا الا مشينا حنا الى معنا. ايوا هادشي ما فيه شك الحاج، حيت غير ملي تتشوف هاد الوليدات هادو تتشوفهم هادو الوليدات اللي كاينين في هاد التصويره هادي، تتشوفهم غادي يسافروا المره الاولى. انا شفت دي فيديو ديالهم كيفاش تكتشفوا العالم كل صيف، كيفاش غاديين لابسين مزيان مأدبين خارجين، ومن من واحد الوسط اللي زعما ما عمرهم يقدروا يحلموا بهاد لافونتور ولا بهاد لي زيستوار اللي نتوما تتمكنوا لهم باش يعيشوا. تتشوف هاد الوليدات هادو زعما كتقول بون كما تنقول لك انا ميسيون اكومبلي. انا كنقول لا، ولكن عندي رساله شكر للوليدات اللي سافروا معنا هذه 15 عام ولا الثاني. الحمد لله ما عمرو وقع لنا شي مشكل الحمد لله. وفين ما مشينا هذوك الوليدات كيخليو سمعه طيبه، لا من حيث الكره ديالهم لا من حيث الادب ديالهم. راه الفرنساويين لا الاسبان لا الامريكان كيتعجبوا، كيقول لي هاد الوليدات منين جايبينهم؟ اش هاد الاداب؟ الحمد لله. منين كينزلوا الفطور بولو احمر، منين كيخرجوا بتيشيرت زرق، منين كيكونوا لاعبين كيكونوا ولكن بالاداب وكيمشيو. والحمد لله كنعطيوهم لاجون بوش كيعرفوا يتصرفوا في الماكله بالاداب، الشراب بالاداب. فكنشكر جميع اللاعبين اللي مشاو معنا في هذه الرحلات خارج ارض الوطن، واللي يرفعوا رايه الوطن خفاقه ماشي بالكره ديالهم وانما بالتربيه وبالاخلاق ديالهم. الحاج غادي تبقى معايا حيت مازال ما غنطلقكش دابا هذه هي الساعه ديال الانستغرام تتقطع وتنعاودوا نكونيكطاو من جديد، حيت مازال عندك ما تعاود لينا وما نطلقوكش هكذا. اوكي نعطيك شي كلمه دابا ولا صافي؟ لا تابع، انا راجع لك دابا غنقطعوا وغادي نرجع لك دابا. داكور نقطعوا دابا 1 مينوت. داكور. انا